راني عارف كاع اللي كانوا يخدموا في السياحة اليوم راهم في البطالة، راني عارف، ولكن ترجع ان شاء الله ترجع. بالنسبة للاطارات تاع تمنراست، راه معايا واحد معاكم هنايا، انا رقيته وزير. ياك يا حسن؟ وين راح حسن؟ وين راك درق راسك؟ وعسل. ولكن الحل النهائي راه في السكة الحديدية. بالنسبة فيه برنامج، كان فيه برنامج والدراسة حبست في عين صالح، وتواصل دراسة حتى يوصل تمنراست ويدخل لنيامي، يصبح المواطن ولد تمنراست يركب في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار مكهرب، يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. يصبح المواطن ولد تمنراست يركب في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار مكهرب، يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. ترتر التر يا ولتر يستر تر تر تر.